السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير ومهنيين يا رب العالمين. واللي مش تشارك مع خواتاتي شرحنا نديروا المولد. نقول لكم كل عام وانتم بخير ان شاء الله، يتعاد عليكم بالخير والبركة. هنا البنات غادي ندير طمينه. هنا جبت قطيح سلغي صغير، هنا درت لي سكر glacé، وهذا كيلو سميد متوسط باش نخدم به الطمينه. وهنايا حلوة الشام، وهنايا البنات قطي زبدة. وهنا البنات جبت قرقاع. البنات اي حاجة درتها اليوم شاركها مع خواتاتي، وبقاو معايا في هذا الفيديو حتى النهاية. وشكرا على المتابعة، وربي يحفظكم وربي يجازيكم كل خير ان شاء الله. ودوك نبداو معكم، غادي ندير لهم شوية تاني، شوية رقاق. الرقاق راني مشاركتها معاكم كيف نعجنه كيف ندير له شوية. غادي نصب معاكم غير المرقه وش راح نديرو اليوم. شوفوا البنات راح نصب معاكم الرقاق. هنا البنات راح ندير الدجاج والكروطه والبصله وشوية حرور وشوية ملح وفلفل. قلت لكم شوية زيت، شوية ماء القوطي، وشوية حرور، شوية ملح. انا هذا ما ندير في الرقاق البنات. وراني ضرب دايرة الماء يسخن باش نصب بيه. انا دائما ندير المحامي، ندير تاني هذا الحمص، وراح نزيدو الدجاج ونطلعو الكيكوطه تتغلى. شوفوا البنات هنا راني نقلي في السميد، يا الضو مقطوع، راني نقلي غير على الظلمة، مانيش عارفه التصويره راهي تبان لكم مليحة. هذا السميد متوسط غادي نديرو تقنات، راني نقليه كاع عاوتاني نولي معاكم واش درنا كاع نهار اليوم. البنات هنايا غادي ندير شوية صابلي نوجدو مع تقنته باش نديرو عليه سهره بالليل. هنا كيما شفتوني راني درت مغرف زبدة، نص كاس سكر، دوك تاع ليمونات، وهنايا شوية زيت تاني هاوينه، كاس تاع لاتاي، وحبه بيض. غادي نخلطو كاع المكونات. غادي نخدم غير بالمغرب. غادي ندير هذاك الزيت ونخدم كاع المكونات ونولي معاكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هنا البنات راح ندير جوج مغارف نشا، غير زوج، خاطر راني مكثره الزيت، الزيت déjà يعطيها طراوه. وراح تاني نجيبو الفرينة نلمو شوية فرفاره. هذا مكان البنات. هنا البنات راني نرولي فيها. البنات راني ندير في الصابلي طابع كبير، جبت كبير كاع كبير، مش كيما هذاك الصابلي اللي نضري نخدمه معكم صغير، هذا كبير على اللي شتوني نخدمه معكم. وهذا عندي غير واحد منه، ما عنديش زوج. هنا شراح غادي يجي bouchon باش يجوني نيشان الحبات. غادي نحطو في الوسط كيما هاك، وغادي نحي ال bouchon. وهنا تاني غادي نزيد. وهنا راح نكملوا الصابلي ونولوا معكم. والبنات غادي هذه حميره التمر كما نقول حنا داك اليابس، راح نغسلو ونقلعلو العلفه ونديرو الفرن. هنا البنات شفتوني السميد اللي قليته، نص درتها طمينه ونص غادي نديرها معكره. هذا التمر حميره اللي شفتوني غسلتها معكم درتها تفور. اش راح ندير عليها؟ ندير عليها الزبدة دايبه، راح ندير شوية حسن، غادي نخدموها كيما هكا حتى تتلم كاع معاهم. البنات هذا هو الفيديو تاعي، نتمنى la vidéo تاعي يعجبكم، ما تنساوش هذا والاشتراك، ونخليكم على خير ونخليكم على الاجواء، ونتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.